السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسلم فاميلي إن شاء الله بخير كتلو الحمد لله على نعمة الإسلام الحمد لله على نعمة الإسلام مسلم فاميلي الله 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 رمضان ما شاء الله رمضان نعمة كم زلو مع عمد تبرهني يفلتني أنا بخير جنبيرنا ما شاء الله خلتنا معلتنا بخير خير الله إن شاء الله صوم كمسلم ما شاء الله لكم كتملوا سلي الحمد لله أمولو ما أنتي بزعبا صلاة إلى بروميس أتي لكم نيرة مالي جن حدا حونا مسلم انتهي بلني يا جمال بلني بمحرينيا يلني إن شاء الله دقمة بمحرينيا غيره جمال حويلني لك أنا زي فلتن بركاتات لني جمال حبيبي بلني يا أخي أنا زوم سلمتي زوم زسلموا ناب سلمنا استملسوا ناب استفتر له دين الإسلام استملسوا قرآن كقرؤ خلوا سبت عم يزحوا قاسين نبعث سقع مزاني لنا قلت الله كله الله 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 مسلمين كسع خمدي متفوتونا نحنا ما شاء الله احنا والحجي مسلمين سلازو خلنا كلنا مسلمين ناقن مسلمين قبل علي زسلموا زلهم فقري ببزح زي قليس أملا يريه عندي زخاء فليت بالي جمال حويد أنا بتعمي زحوق واسيل بقى سلازي بجخا بزعوا قرآن ودعوة سلا تقبر زلخا انتهي دا أصحاب القرآن زي جمر كاو يبلن الحمد لله كما يتحقي سي سلازي إذا عد الزياء ناي صلاة إن شاء الله صباح قربي لما عنتي نخبري الله سبحانه وتعالى قال القرآن قرآن قرية مالتي بارك الله فيكم زي وشتنا الله سبحانه وتعالى عندي يزفلتنا الله يزفلتنا سبي فلتنا دي وشتنا الله سبحانه وتعالى ترحي رب العالمين ترحي يزفلته سب كمرمر أيكلين يا مسلمين حوال ها زوم من تايم تأذى زربا منافق يسمع على بوزهي حار مشايخات يحتت حدا ينبب ميديا ونسمعوا مني لما عنتم سمعان يرى مالتي زم منافقون زبهالو مسلمين بدقيهم مسلمين ما شاء الله يصوموا يسجدوا يلفعوا يتعروا وشتهم جن لهم مشايخات علماءاتنا قيم الله علمي حزم ذلو علماءات مشايخات كابهم بغتها سمعهم وشتو لهم منافقون وشتو سي نهي كفار نجر أمامي قو حقيفو يقعزي له بدقوقن ما شاء الله لهم سبحان الله الله سبحانه وتعالى نايوشت اندي زري نايوشتو مسلم كوينو نايدقيو خمان قال انت زمسل سي ريخا خمان كتور رمت غير دعوة غيرك ختملسة تخل والله زقن بدقيو ما شاء الله بوشتقن ناي كفار نجر حقيفو ينبر يخيد يقعز سلازي مسلمين حوات رمضان مالت كل نجر زنبخا زدم سسلو إيمانك تعبيلو ورحيو سلازي إن شاء الله قدامي تدعاهم قبر زلنا أنا خمخركم هيكلني رأسي زمكري أو كلمة الله سبحانه وتعالى بزح جيجا زلني كم منافق مخان الله سبحانه وتعالى يدحننا آمين بلو بارك الله فيكم نحنا نزا أخيرا دلينا نزا روحنا جنة دلينا إنا سلمنا آتينا ناب سلمنا تمليسنا كم منافقون يدحننا الله سبحانه وتعالى وشتنا طهارا يكون أبز رمضان وشتنا سي إيمان يملأ إيماننا مسمال إشعو ناي إيماننا تكبارك نبدأ نوتو الله مستنا يدق نتصومو نسجدو خانتا يخون ملوك مسلم لخون الحمد لله ننور الله سلازي إن شاء الله إذا سورة المنافقون تبل حج مليء لكم الله إن شاء الله نزحويون إن شاء الله حقوس ولاتكم مسلمين قاعد حقوسوا بارك الله فيكم كقراءة مالتي تفضلوا إن شاء الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فتبع على قلوبهم فهم لا يفقهون وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشوب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قتلهم الله أنا يؤفكون إن شاء الله سبحانه وتعالى زلن جيجاتاتي الله يغفر لي إن شاء الله يأرم لي مشايخك إن شاء الله ترم لي الحمد لله زغر عنك تعم الله السلام عليكم بيالو مسلموች የኔ ፋሚሊ የኔ ቤተሰብ በእኛ በኩል ረመዳን ማሻአላህ ነው ያለ በእናንተም ማሻአላህ ነው እንደምትሉኝ እርግጠኛ ነኝ አልহামዱሊላህ አላ ኒዕመተል ኢስላም እና ዛሬ አንድ ወንድማችን እኮ ነው ምን አለኝ ያ ጀማል ሰለምቴዎች ቁርአን ሲቀሩ ማየት በጣም ያስደስተኛልና አንተ ደግሞ ሰለምቴ ስለሆንክ ለምንድነው ስለ ቁርአን የተናገርክ ረመዳንን አንተም ቅራ እንጂ በቁርአን ጀምረው ስላለኝ አንድ ቁርአን ኢንሻአላህ አቅርብ ያለው ማለት ነው ሱረቱል ሙናፊቁን የምትልናት ስለ ሙናፊቁን የሚል ሱራም ትንሽ ነካ አርግ ያለው ባረከላሁ ፊኩም ከኔ በላይ እናንተ ሙስሊሞች ታቃላችሁና ረመዳን ሙባረክ ኸይር ያለው የጾም ጊዜ እንዲሆንላችሁ እመኛለሁ ሼር ኮፕሊንግ አድርጉልኝ አባራታቱን ኢንሻአላህ። አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ።